اهلا بكم في حلقه جديده، ومعانا النهارده خدعه جديده ان شاء الله هتعجبكم. ويلا بينا نبتدي. في البدايه عندنا هنا 3 كروت اسود، اسود كمان اسود. عندنا هنا كمان 3 كروت احمر، احمر كمان احمر. خلونا بقى نلخبطهم. هناخد كارت احمر وبعدها كارت اسود، ناخد كارت احمر، كارت اسود، احمر، اسود، بس بحركه بسيطه. هيرجعوا مترتبين مره تانية. اسود، اسود كمان اسود. وعندنا هنا كمان احمر، احمر كمان احمر. طيب خلونا نلخبطهم مرة تانية. هناخد كارت احمر، كارت اسود، احمر، اسود، احمر، اسود، بس بحركة بسيطة. هيرجعوا كمان مترتبين مرة تانية. اول 3 كروت عندنا هنا احمر، احمر كمان احمر. وعندنا هنا 3 كروت سود. يا رب تكون الخدعة عجبتكم، ويلا بينا نروح على الشرح. وخلونا في البداية نشوف الحاجات اللي احنا محتاجينها. محتاجين 3 كروت سود، محتاجين كمان كارتين احمر وكارت في النص اسود. اوكي، وخلونا نروح لاول خطوة معانا، واحنا هنمسك الكروت بالشكل ده وهنعرضهم قدام الشخص اللي احنا بنلعب مع الخدعة، وهنقول له عندنا هنا كارت احمر وكارت احمر. بس في الحقيقة بالشكل ده احنا بنعرض اول ورقة وبنعرض اخر ورقة، مش بنعرض الورقة اللي في النص. تاني، هنمسك الكروت بالشكل ده، هنضغط عليهم بالشكل ده بحيث ان اول ورقة تظهر واخر ورقة تظهر والورقة اللي في النص ما تظهرش. هنقول للشخص اللي قصادنا ادي اول كارت، وننزله على الترابيزة بالشكل ده. بس واحنا بننزل على الترابيزة بالشكل ده احنا في الحقيقة بننزل الكارت الاسود. نقول له ادي كارت احمر، وده كارت احمر، وده كمان كارت احمر. وناخد نفس الكروت دي، وبالرغم من ان الكروت التانية دي كلها اسود الا اننا لازم نعمل نفس الطريقة علشان الشخص اللي قدامنا ما يشكش في اي حاجة. هناخد الكروت بالشكل ده، هنعرضهم قصاده اسود، اسود كمان اسود. وفي اللحظة دي هنبتدي نلخبطهم، بس هنبتدي بالكروت اللي فيها واحدة مختلفة. هننزل اول كارت من هنا اللي هو الكارت الاحمر، بعديها كارت اسود. بس خلونا نعملهم بشكل واضح علشان نعرف ترتيب الكروت ماشي ازاي. هناخد اول ورقة من هنا، هننزلهم بالشكل ده. هناخد ورقة سودة، ناخد كمان ورقة من هنا، وكده رجع عندنا الترتيب زي ما كان، كارتين حمر وواحد كارت اسود. بعدين هنبتدي ننزل ورقة كمان من هنا، وورقة من هنا، وورقة من هنا، وكده رجع عندنا الترتيب مرة تانية. 3 كروت اسود مع بعض، كارتين حمر وفي النص كارت اسود. بعدين هناخد الكروت بالشكل ده، هنقول له رجعوا مترتبين مرة تانية. هنعرضهم بنفس الطريقة اللي عرضناها أول مرة. ادي كارت اسود، كارت اسود كمان كارت اسود. هناخد دول كمان وهنعرضهم بنفس الطريقة. هنقول له عندنا هنا أحمر، أحمر كمان أحمر. ودي كانت أول خطوة. تاني خطوة شبهها بالظبط، بس لازم كل مرة نبتدي بالكروت اللي فيها ورقة مختلفة. هناخد الكروت بالشكل ده، هنقول له هننزل أول ورقة من هنا، وبعدين ورقة من هنا، ورقة من هنا، من هنا، واحدة من هنا، وورقة من هنا. وبعدين هناخد آخر جزء، كلهم طبعا أوراق متشابهة، وهناخد تاني جزء واللي فيهم ورقة في النص مختلفة. هنعرضهم قصاده وهنقول له ورقة مختلفة، أحمر، أحمر. وفي اللحظة دي لو عايز تعرض الكروت بالشكل اللي عرضناه ده أوكي، ولو عايز تعرضهم بالشكل ده علشان يتأكد إن مفيش ترتيب أوكي. عموما دي كانت حلقتنا النهارده، ولو عجبتكم ما تنساش تدعمنا بلايك وشير وتشترك في القناه وتشاركنا في التعليقات بالخدعه اللي انت عايز تعرف هي بتتعمل ازاي. لينك الفيسبوك تحت، وكمان لينك الانستجرام. كمان ما تنساش ان اجمل كومنت هيظهر معانا الحلقه اللي جايه. فاستنونا الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.